نشوفو وربي جبتي زيرو. انا جبت واحد الصمتة بحال هادي ديال 1209 حتى هي، نركبوها ونشوفو واش يعني المشكل منها.
فعلا المشكل كان داك السمطة، يعني الشكوك ديالي كانت في المحل، ديالها. المشكل كله كان داك السمطة هاديك. الحمد لله، يعني وفقنا الله في أول خطوة قمنا بها. دابا نبدو التليفون جابولي الزبون ديالي كان فيه داك المشكل وخر. الحمد لله كان المشكل من داك السمطة، حنا يعني قدينا نحل المشكل. هاتف نوكيا 1209. للعلم الناس اللي تشوف هاد 1200 تقولك راك غالط ولا ما غالط والو، هذا 1209. لكن الزبون على ما كيقول هاد العظم هذا كان عندهم مهرس شوية، ودبر هاد العظم هذا يعني بجوطية ولا وركبوه. معرفت انا واش ركبوه هو ولا ركبوه، المهم ما عندنا مشكل. التليفون الحمد لله هو خدم. نتمنى هاد الفيديو ما يكونش لكم طوال، نتمنى هاد الفيديو الا كان الخوت استافدوا منه، نتمنى من عندكم الدعم بلي لايك ولي كومونتير ديالكم تا هما كيهمونا، واللي ما مشارك في القناة يشترك ويفعل زر الجرس. وهاد القناة هادي يلاه مبتدئة، ونتمنى من الخوت يعاونونا ويبارطاجيو معانا، ولو وصلت هاد القناة لشي مرتبة يعني هادي يكون الفضل كيرجع ليكم نتوما، حتى شي حاجة ما كتجي بسهل. انا يعني كندير واحد المجهود باش نوصل لكم واحد المحتوى اللي يكون مفيد، وكما الله. يلا الخوت تهلاو فراسكم، تصبحوا على خير.